من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر ما شاء الله. فصل لربك وانحر إن شاء